في لعبة الموت الكل يخاف يفور، لعبة لعبها إبليس مع شبع وهيل وخسير. وجع عيني وبشكل غريب يسمع مني شوف الجديد هنزع ولا غني أنا ولا مين تاني، أحلى بهادي الناس عالبالي. ولعبت لعبة الحياة ولا كنت ظالم ولا مظلوم، والكل سامع مني مقابل ده الحياة وكله موت. مش هسيبه ابدا. تعرف اللي طلع اخونا كلنا وانا اقول واحد عاوز اجيب حقه. Thank you.
فهمت؟ طيب ماشي، احنا على المحطة مستنيين هنا فوق. ماشي اهو. بقول لك ايه؟ وظيفة القطر اللي جاي. اما انت تجيب على بلاوي وشه ليه يا عم محمد؟ بص انت ما بتعرفش حاجة، ما بتعرفش قيمة الصور اللي احنا صورناها له. الولد ده عنده قد ايه؟ بص عنده كتير. ما اعرفش ايه في ايه؟ احنا صورناه بيدور على ولد كتير. ليه كده بقى في ايه؟ بس ده متعود. هو جاي في القطر جاي على طول؟ في القطر اللي جاي اهو. مستناه. تجيب لي حواوشي؟ معلش يا نور عشان نسيت، عشان انا بحب الحواوشي. انت كده عم مزاجك. طب روح يا زين هات لي كوبايه مي. هالو هالو، انا جاي النهارده عشان احذرك، انت بتغضب، الغضب ده هيدمرك، الغضب هيدمرك، لازم تحافظ على هدوءك عشان قوتك هتزيد، كمان قوتك زادت من يوم ما كنت في ارض لعبة الموت. ضعف منكم الان كل القوة السحرية الا همومه واخلاصه، فهو الشخص الذي يملك قوة خطيرة. بحذرك من الغضب، بحذرك من الغضب. طب يا حد، طب انا عارف ان انت بتحب الحواوشي. كده ما كل كل حواوشي، انا عارف انت بتحب. انت بتكلم نفسك. يلا امشي امشي، اخد الكفته، اخد الكفته وامشي. كوباية تاني، تعالي من الازاز ده. ازاي ده حصل؟ قول كلام خالي صح. سافرت انا رجاله، جازلنا على بلد الشجاعه. فاكر الولد ابو شعر؟ شعر اللي انت بتدور عليه؟ لقيته؟ وريني بسرعة، وريني.
اهو. هو ده انت بتدور عليه؟ هو العصاره ديت انا عارف. هو فين الحته دي؟ هنا في المنطقه دي. انا عارف فين المنطقه دي. المنطقه دي تعالى يلا. الاستاد؟ طب انا جاي لك اهو. هتيجي؟ عايزك في حاجه. خلاص انا مستنيك اهو. سلام. Thank you.
الشارع نور عاوزني في ايه؟ زيد ماشي الولد نص ساعه وخلص. شوف يا عبد الشيف دي يا ابني في ايه؟ مش لاقي الصوره دي. ازاي يا ابني انا شفتك مديها اخر مره؟ مش لاقي ازاي يعني؟ انت على قد مش لاقي يعني مش معاك؟ مش معايا. انا كنت مديها اخر مره. والحل؟ الحل انك انت كنت تشوفها دلوقتي. قوم يا ابني يما. قوم انت لسه قاعد. قوم دور عليها. قوم عليك على قد ما تنسى. والله انا كنت في دماغي اعمل بقى حاجات كتير. ازاي انا ممكن زياد انا هدور معاك عشان دي العادة كبيرة بلعب الكون ما بيك في لازيك.